مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس سأقدم لكم الأمر، كيف نأمر شخص ما باستعمال avoir و être. إذن avoir à l'impératif présent يملك في الأمر أي في الحاضر. الأمر في الحاضر أي ليكن لدي. إذن في هذا الدرس سأشرح avoir و être à l'impératif. سنركب جمل باستعمال الأمر، وأيضا ayant ليكن لدينا، ayez ليكن لديكم. إذن سأشرح الأمر في هذا الدرس، وأيضا سنشرح être à l'impératif présent. إذن سنتعلم كيف نستعمل avoir و être عندما نريد أن نتكلم أو أن نكتب. être يكون à l'impératif في الأمر، présent في الحاضر. إذن soit كن، soyons لنكن، soyez كونوا. إذن لاحظوا معي كن لنكن كونوا كلها عبارات الأمر soit soyons soyez. إذن سنركب جمل باستعمال avoir à l'impératif présent و être à l'impératif présent. إذن سنستطيع أن نستعمل أي ayons ayez و soit soyons soyez عندما نريد أن نتكلم. إذن مشاهدينا الكرام، هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. Les phrases de base en français. الدرس 74. إذن قبل أن أبدأ الدرس أريد أن أخبر فقط من التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية من الصفر بسهولة وبسرعة. إذن ستجد في خانة الوصف أو في خانة التعليق، انزل إلى خانة الوصف أو خانة التعليق وستجد هذه الروابط، وهي روابط قائمة القواعد مثلا والحوارات والنصوص والقصص ومهارات النطق والسماع والجمل. إذن مجموعة من الدروس لكي تتعلم اللغة الفرنسية بسرعة وبسهولة ومن الصفر. وأريد أن أقول لكم يمكن أن تشاركوا هذه الروابط مع الجميع لكي يستفيد الجميع. مثلا احمل هذا الرابط وضعه في الفيسبوك أو في الواتساب أو في تويتر مثلا. إذا ضعه في وسائل التواصل الاجتماعي. قم بلصق هذه الروابط في الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر، وذلك ليستفيد الجميع ولتساعد القناة على الاستمرارية. وسأبدأ الدرس على بركة الله. إذا قلنا سنستعمل avoir à l'impératif أي يملك في الأمر، و être à l'impératif يكون في الأمر، لكي نتكلم باللغة الفرنسية. إذا أردت أن تقول لشخص ما كن شجاعا، كن شجاعا، sois courageux، sois courageux، كن شجاعا، sois courageux، sois كن courageux شجاعا. إذن sois كن courageux شجاعا. إذا أردت أن تقول لشخص ما كن شجاعا ستقول sois courageux. إذن sois هو الفعل être à l'impératif présent أي في الأمر الحاضر. sois الآن، sois courageux، كن شجاعا. إذا أردت أن تقول كونوا شجعان، كونوا شجعان ستقول soyez، soyez courageux، soyez courageux، كونوا شجعان، soyez courageux، كن شجاعا sois courageux، كونوا شجعان soyez courageux. وإذا أردت أن تقول فلنكن شجعان، لنكن شجعان، soyons نحذف EZ ونضع ONS، soyons courageux، soyons courageux. إذا أردت أن تقول كن شجاعا ستقول sois courageux. إذا أردت أن تقول كونوا شجعان ستقول soyez courageux.
وإذا أردت أن تقول لنكن شجعان سنقول soyons courageux. مثلا تريد أن تقول كونوا أقوياء للقيام بهذا التمرين، لتقوموا بهذا التمرين، كونوا أقوياء لتقوموا مثلا بهذا التمرين، تمرين رياضي يحتاج إلى القوة. كونوا أقوياء soyez forts pour faire cet exercice. كونوا soyez أقوياء. fort soyez fort pour للقيام pour faire pour لي faire قيام إذن للقيام cet exercice بهذا التمرين. إذن soyez ما يهمنا هنا soyez. كونوا فعل أمر كونوا. أحاول أن أقدم لكم لا conjugaison بكل سهولة. إذن soyez كونوا soyez كونوا fort soyez fort كونوا أقوياء soyez fort. يمكن أن نقول أيضا soyons forts فلنكن أقوياء نحن فلنكن أقوياء soyons forts لنكن أقوياء. إذن قلنا soyez forts كونوا أقوياء soyons forts فلنكن أقوياء نحن فلنكن أقوياء. إذن فلنستعمل soyons مثلا لنكن لطيفين مع الكلاب، لنكن لطيفين مع القطط، لنكن لطيفين مع المتشردين مثلا. إذن soyons gentils avec les chiens. Soyons gentils avec les chiens. Soyons gentils avec les chiens. لنكن لطيفين مع الكلاب. Soyons gentils avec les chiens. لنكن لطيفين مع الكلاب. Soyons gentils. Soyons gentils avec les chiens. Soyons gentils avec les chiens. ما يهمنا هنا soyons وهو فعل أمر. لنكن gentils أي لطيفين. Soyons gentils avec les chiens. Avec les chiens مع الكلاب. Soyons gentils avec les chiens لنكن لطيفين مع الكلاب. يمكن أيضا أن أقول soyez gentils avec les chiens. Soyez gentils avec les chiens. كونوا لطفاء مع الكلاب. كونوا soyez gentils كونوا لطفاء soyez gentils. sois gentil كن لطيفا. sois gentil كن لطيفا. sois gentil avec les chiens. sois gentil avec les chiens. إذا الأمر باستعمال الفعل être هو بسيط جدا. نقول sois soyons soyez. إذا sois كن soyons لنكن soyez كونوا عفوا كونوا soyez كونوا. إذن sois كن soyons لنكن soyez كونوا. إذن هنا أتكلم معك أنت في sois وsoyons أتكلم معنا نحن أتكلم معنا نحن وsoyez أتكلم معكم أنتم. الآن سأمر إلى avoir et de bons résultats à l'école. et de bons résultats à l'école لتكن لديك نتائج جيدة في المدرسة. إذن et de bons résultats à l'école لتكن لديك نتائج جيدة في المدرسة. إذن لتكن لديك de bons résultats نتائج جيدة. de bons résultats نتائج جيدة à l'école في المدرسة. إذن de bons résultats à l'école. يمكن أيضا أن نقول لتكن لدينا. تكلمت هنا لتكن لديك لتكن لديك. إذا أردت أن أقول لتكن لدينا سأقول ayons de bons résultats
à l'école. ayant de bons résultats à l'école. ayant de bons résultats à l'école. لتكن لدينا. ayant لتكن لدينا. إذن ayant de bons résultats à l'école. يمكن أيضا أن نقول لتكن لديكم. لتكن لديكم. نضيف EZ نحذف ONS ونضيف EZ. ayez de bons résultats à l'école. ayez de bons résultats à l'école. لتكن لديكم نتائج جيدة في المدرسة. ayez de bons résultats à l'école. إذن قلنا ayez de bons résultats à l'école لتكن لديكم نتائج جيدة في المدرسة. ayons de bons résultats à l'école لتكن لديكم نتائج جيدة في المدرسة. أي de bons résultats à l'école لتكن لديك نتائج جيدة في المدرسة. الآن سأتكلم مثلا عن لتكن لدينا الإرادة. ayons de la volonté. ayons de la volonté. ayons de la volonté. لتكن لدينا الإرادة. ayons de la volonté. لتكن لدينا الإرادة. إذن ayons لتكن لدينا. ayons لتكن لدينا de la volonté الإرادة. de la volonté الإرادة. ayons de la volonté لتكن لدينا الإرادة. ayons de la volonté لتكن لدينا الإرادة. la volonté الإرادة. يمكن أيضا أن أقول ayez de la volonté. ayez de la volonté أضفنا EZ تعني لتكن لديكم. ayez de la volonté لتكن لديكم الإرادة. ayez de la volonté. ayez de la volonté لتكن لديكم الإرادة. ayez de la volonté لتكن لديكم الإرادة. ay de la volonté. ay de la volonté لتكن لديك الإرادة. ay de la volonté لتكن لديك الإرادة. يمكن أيضا أن نستعمل النفي. يمكن أن نستعمل النفي ونقول مثلا n'aie pas peur des étrangers. n'aie pas peur des étrangers. n'aie pas peur des étrangers. لا تخف من الغرباء. والترجمة الحرفية تعني لا يكن لديك خوف من الغرباء. لا يكن لديك خوف من الغرباء. إذن أمر لا يكن لديك خوف من الغرباء. ولكن في اللغة العربية لا نقول لا يكن لديك خوف من الغرباء. نقول لا تخف من الغرباء. إذن أي بين ne ou pas. n'aie pas peur des étrangers. n'aie pas peur des étrangers. إذن يمكن أن نقول n'ayons pas peur des étrangers. لا يكون لدينا خوف من الغرباء أو لا نخاف من الغرباء. يعني أمر نأمر نحن أنا ومن معي. مثلا لن نخاف من الغرباء. لن نخاف من الغرباء يعني n'ayons pas peur des étrangers. يمكن أن نقول لا تخافوا من الغرباء. لا تخافوا أنتم. n'ayez pas peur des étrangers. n'ayez pas peur des étrangers. لا تخافوا من الغرباء. n'ayez pas peur des étrangers. أنتم لا تخافوا من الغرباء. n'ayez pas peur des étrangers. هنا تكلمنا عن avoir في النفي الأمر والنفي. استعمل ne pas للنفي وayez للأمر. ayez peur des étrangers. إذا قلنا ayez peur des étrangers نحن نقول خافوا من الغرباء. ayez peur des étrangers. فليكن لديكم خوف من الغرباء أو خافوا من الغرباء. ayez peur des étrangers. وإذا قلنا n'ayez pas peur des étrangers لا تخافوا من الغرباء. n'ayez pas peur des étrangers لا تخافوا من الغرباء. الآن سأمر إلى être. مثلا ne sois pas égoïste. ne sois pas égoïste. لا تكن أنانيا. ne sois pas égoïste. لا تكن أنانيا. ne sois pas soit تكن. إذا قلنا سوا لوحدها نقول كن. كن سوا كن. وإذا أضفنا لها ne pas تصبح لا و égoïste أي أنانيا.
egoist أناني. إذا ne sois pas egoist لا تكن أنانيا. ne sois pas egoist. ولكن إذا أردت أن أقول لك كن أنانيا سأقول sois egoist. sois egoist. كن أنانيا. egoist. أنانيا. sois egoist. وإذا أردت أن أقول لا تكونوا أنانيين ne. إذا أضفنا ne pas. لا ne soyez pas égoïste. لا تكونوا أنانيين. ne soyez pas égoïste. ne soyez pas égoïste. لا تكونوا أنانيين. ويمكن أيضا نقول لا نكون أنانيين. لا نكون أنانيين سأقول ne soyons pas égoïstes. لا نكون أنانيين. لا نكون أنانيين. ne soyons pas égoïstes. إذا حذفت ne pas تصبح فلنكن أنانيين أو لنكن أنانيين. soyons égoïstes لنكن أنانيين. وإذا أضفت EZ soyez égoïstes أي لتكونوا أنانيين. soyez égoïstes لتكونوا أنانيين. وإذا أضفت ne pas تصبح لا تكونوا أنانيين. ne soyez pas égoïstes. إذا الآن سأعطيكم سؤال. مثلا أريد أن أقول لتكن لدينا الشجاعة. لتكن لدينا الشجاعة سأكتب نقاط du courage. لتكن لديك مثلا أو لتكن لدينا. لتكن لديك الشجاعة. سنبدأ لتكن لديك الشجاعة. إذن ضع بوز. اضغط على بوز وأجيب عن السؤال. أنا طرحت عنكم سؤالا وأنتم حاولوا أن تجيبوا عنه في التعليق. لتكن لديك الشجاعة دي كوراج. نقاط دي كوراج. إذن هنا سنقول أي. نخاطب شخص واحد. أي دي كوراج. أي دي كوراج. لتكن لديك الشجاعة. أي دي كوراج. سؤال تاني. إذا أردنا أن نقول لتكن لدينا الشجاعة. لتكن لدينا وليس لديك. لتكن لدينا الشجاعة ماذا سنقول؟ إذا أردنا أن نقول لتكن لدينا الشجاعة ماذا سنقول؟ إذا اضغطوا بوز واكتب الجواب. اضغط بوز واكتب الجواب. لتكن لدينا الشجاعة. وأنا سأكتب بدور الآن الجواب. حاول أن تضع الجواب في ذهنك أو تكتبه في التعليق أو في مذكرة. إذن الجواب هو ضع بوز أنت وأجب ثم أكمل مشاهدة الفيديو. أيون du courage. أيون du courage. أيون du courage. إذا أردت أن أقول لتكن لديكم. لتكن لديكم. لتكن لديكم شجاعة. نقاط du courage. نقاط دي كوراج. أنتم ضعوا بوز وأجيبوا في التعليق أو في مذكرة أو أجيب في ذهنك. نقاط دي كوراج. إذن اضغط بوز. أنا سأجيب الآن. حاول أن تجيب وبعد ذلك شاهد الحل. إذن هنا أي أزد أي دي كوراج. أي دي كوراج. لتكن لديكم شجاعة. أي لتكن لديكم أي. الآن سأمر إلى التمرين الثاني. سوا بولي. بالنسبة للمؤنث نضيف إذا كنا نخاطب المؤنث نضيف وإذا كنا نخاطب المذكر نحذف سوا بولي. كن مهذبا. كن مهذبا. الآن نتكلم عن الفيرب être. في أيون أي نتكلم عن الفعل avoir. والآن نتكلم عن الفيرب être. سوا بولي كن مهذبا. وإذا أضفنا كوني مهذبة. إذا أضفنا كوني مهذبة. إذن سوا بولي كن مهذبا. ولكن إذا أردت أن أقول كونوا مهذبين. كونوا مهذبين ماذا سأقول؟ كونوا مهذبين ماذا سأقول؟ سأترك لكم الإجابة. إذن حاولوا أن تجيبوا في التعليق وأنا
سأكتب soyez poli. soyez poli. كونوا مهذبين. soyez poli. كونوا مهذبين. إذا مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر. حاولوا أن تتعلموا اللغة الفرنسية الآن، وقد تعلم العديد منكم. حاولوا أن تبدأوا الآن. اضغط على رابط القواعد إن كنت تريد القواعد، وهذه الروابط توجد أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. هناك روابط للحوارات والجمل، وأيضا النطق والسماع والقصص وما إلى غير ذلك. ويمكنك أن تساعد القناة على أن تستمر بنسخك لهذه الروابط. انسخ هذه الروابط وضعها في الفيسبوك أو مجموعة الفيسبوك أو في الواتساب أو في تويتر. يمكنك أن تنسخ هذه الروابط للفيسبوك والواتساب وتويتر لكي تساعد القناة على الانتشار وتساعد القناة على أن تستمر. إذن لا تبخل على القناة بهذه العملية، أي شارك الفيديوهات عبر الفيسبوك أو الواتساب أو تويتر لكي تعم الفائدة. وأيضا يمكنكم الضغط على جيم والتعليق على الفيديو بما يناسب الفيديو، والاشتراك في القناة بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو، وتفعيل الجرس بالضغط على الجرس. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.